أشارككم في هذا الفيديو وصفة ممتازة لتقوية الشعر، لإطالة الشعر، لتكثيفه، لتقويته، ولعلاج فطريات فروة الرأس والقشرة، وتأخير ظهور الشيب ومنع ظهوره. بذور الشيا. هل تعلمون أن بذور الشيا تحتوي على ملعقتين كبيرتين من بذور الشيا؟ نضعها في وعاء، نصب عليها مقدار كوب كبير من الماء الساخن، نتركها تتخمر لمدة نصف ساعة تقريبا. تحصلنا على هذا جل بذور الشيا. نضيف له ملعقتين كبيرتين من بذور الكتان، نطبخه على نار هادئة لدقائق قليلة حتى نتحصل على جل بذور الشيا وبذور الكتان. نتركه يبرد ونصفيه. نضيف لها ملعقة كبيرة من زيت جوز الهند. ونضعها في برطمان. نغمس قطعة قطن في هذا الخليط وندلك بها فروة الرأس حتى نملأ كل فروة الرأس بهذا الجل.